بلحظة بتمر، بتكون واعي لشو عم بيصير. لما يطلع من حياتك حبيب، بتقول مستحيل اتذكره، هاد وجع قلبي وحرقني، وهي نتيجة غلطي. وما بتتوقع بحياتك انك تتذكره، لأنك قلت هالكلام عن كامل قوة إرادة فيك. أنت وعم تقلب بالراديو إذاعة إذاعتين، أغنية أغنيتين، وبالآخير بتستقر ع إذاعة. بتبلش موسيقى الأغنية هادية وخفيفة كتير، لا إراديا بتصير التمتم بتمك مع الموسيقى ومدموج. أنت متذكر الموسيقى كتير منيح، بس شو الأغنية ناسي أو عم تتناسى، أو بين قوسين فينا نقول عم تتغابى. لتبلش الأغنية يلي بتقول يا حبيبي قرب لي تضمك بإيدي، أنت بتعرف أنا شو بحبك وقدش غالي علي. هون بتلاقي حالك ماشي مع الأغنية بشكل فظيع ومع إحساس قوي. ما بتعرف تسب صاحب الإذاعة ولا تبوسه من بين عيونه لأن اختارها. مع الأغنية بتلاقي حالك صرت بتواجه مرايتك يلي بتعرف كل شي عنك. بتلاقي عيونك عم يلمعوا والضحكة عم تنرسم لحالها مع حركات إيديك. كومة المشاعر وعجقة الإحساس بتحسها تارك الكل ومتعربشة فيك، متسلقة بشرايينك، وكأنه ما ضل شبر إحساس ما نزل بجيبة قلبك. وقله غني بحياة يلي خلقك تغني، لتكتشف انه الموسيقى بس يلي بتقدر تعمل من قوتك ضعف بأي وقت. بتقويك لحظات وبتعمل منك حاقد ومظلوم، بتضعفك لحظات وبتخليك عاشق ومجنون. وأحيانا عايش أحلى قصة بدون حبيب. الموسيقى عم بتبلش تروح وعم تيجي من بعيد موسيقى تانية غريبة كتير، يمكن الموسيقى خليجية. بتبلش تتذكر بين ما تطلع بلا حب بلا وجع قلب، وش جانا من ورا هالحب غير الألم غير التعب وش جانا. هون بتزبط بلوزتك وبتعمل شعرك، وعيونك بتروح منن اللمعة، بتبدل الإحساس بنظرة عين تعبانة وقلب مو عارف شو بده بالمرة. بس يلي بعرفه إنه انظلم، وحياة الله انظلم.